بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم وجدنا هاي السعفة، هذا الرجل يعمل في فلاح، يذهب بالبستان ويقول سلام الله عليه كرم الله وجهه الإمام علي بن أبي طالب السيف. شلون لقيت هاي الإسعافة؟ اليوم شلون وجدتها؟ بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد اللهم صل وعلى آل محمد. اليوم أنا قاعد أشل احتال بالبستان هناك، فانتبهت على هاي النخلة تحمل سيف الإمام علي عليه السلام عليه السلام، وجبتها وياه على مود اشوفها. ما شاء الله كرم الله وجهه. ان شاء الله لاخواننا الشيعة ان شاء الله. ان شاء الله على صوتك. زين هاي شنو؟ اقلب لنا اياها، قرب عليها زين. ما شاء الله ما شاء الله. شوف هذا الخوص مالها، شوف هاي الفتحة الفرقة مالتها. اي شوف الخوص مالها، شوفه. اقلب لنا على الوجه الثاني، هذا الوجه الثاني. ما شاء الله. شوف هذا السلم مالها، هذا السلم ما شاء الله. هذا طبيعي، لا يقولون اصطناعي ولا يقولون ما شاء الله تزوير. والله هاي سعفة حقيقية. ان شاء الله ان شاء الله صوتك هذا يصل لاهل الغربية، اهل الجنوب العفو، ورحم الله والديك. راح تحتفظ بها ان شاء الله؟ ان شاء الله احتفظ بها ان شاء الله. ان شاء الله صوتك يصل لاهل الجنوب. شوف الخوص مالها، قرب عليها زين. ما شاء الله ما شاء الله، رحم الله والديك. ما شاء الله ما شاء الله، رحم الله والديك، جزاك الله خير.